السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إدلاله وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان وصفاته كملت بلا نقصان الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إذلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان وصفاته كملت بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان في كل شيء قد تكامل صنعه ذا محكم التنزيل خير بيان في كل شيء قد تكامل صنعه ذا محكم التنزيل خير بيان قد عم أرجاء الفضاء بآية انظر ترى قد عم أرجاء الفضاء بآية انظر ترى ما لا يصفه لساني هذه السماء تزينت بكواكب لجمالها رفعت بلا أركان هذه السماء تزينت بكواكب لجمالها رفعت بلا أركان والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما مات من بلدان والريح تجري والسحاب بأمره يحيي بها ما مات من بلدان هذا ومن آياتي تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان هذا ومن آياته تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان والكل جند للإله أما ترى والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان هذا ومن آياتي تلك التي حملت بلا رجل ولا بهتان والكل جند للإله أما ترى جندا يقض مضاجع الطغيان الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن
لخضعت إدلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان. سبحانه رب عظيم الشان. يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان. يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان.